الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام وعلم التوحيد وأمر بالإسلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأزلافها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فسيبوا بها نفسا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي؟ قال سنة أبيكم إبراهيم. قالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال بكل شعرة حسنة. قال فالصوف يا رسول الله؟ قال بكل شعرة من الصوف حسنة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة لأن يزكي فلم يزكي فلا يحضر مصلانا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال الأضاحي يومان بعد يوم الأضحى وعن علي مثله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زينوا أعيادكم بالتكبير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام من رأى هلال ذي الحجة وأراد أن يزكيه فلا يأخذ من شعره ولا من أظفاره. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الجزع يوفي مما يوفي منه السني
وذبح النبي صلى الله عليه وسلم يوم الذبح كبشين أقرنين أملحين مرجوعين، فلما وجههما قال: إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم منك ولك عن محمد وأمته. بسم الله. الله أكبر. ثم ذبح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستشرف العين والأذن وألا نضحي بمقابلة ولا مدابرة ولا شرقاء ولا خرقاء. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وقال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شأن حبيبه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام، وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار، أفضل الصحابة بالتحقيق، خليفة النبي بلا فصل، إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب إمامنا بالحق عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى قام الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة الفرقان إمامنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب السيف والقضاء وناشر العلم والهدى أسد الله الغالب إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى السيدين السندين السعيدين الشهيدين سيدنا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدات طاهرات أربعة بنات النبي الأمي البرية صلى الله عليه وسلم، سيدتنا زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة رضي الله تعالى عنهن، وعلى جميع أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، سيدتنا خديجة وعائشة وحفصة وأم حبيبة
वसौदत वज़ैनब बिन्त खुज़ैमत वज़ैनब बिन्त जहश वजवैरिया व उम्म सलमत वसफियत वमैमूनत वमारिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम व अला अम्मैन नबिय्यिल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यिदना अल अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व सय्यिद शुहदाኢ अल हम्ज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अलल बाक़ियति मिनल अशरतिल मुबश्शरा الذين اسمهم سعد وسعيد وابو عبيدة وطلحة والزبير وعبد الرحمن رضوان الله تعالى عليهم اجمعين وعلى امير الحق والإيقان معاوية بن ابي سفيان رضي الله تعالى عنه وعلى جميع الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم اجمعين. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله في أصحابي لا تتخذوا غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام أصحابي كالنجوم بأي مقتديتم اهتديتم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. تعالوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رزقا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر عساكر المسلمين اللهم انصر المجاهدين على اليهود والهنود والنصارى اللهم شتت شملهم اللهم دمر ديارهم اللهم حرف جمعهم اللهم حرف بنيانهم اللهم انزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم الظالمين عن القوم المجرمين عن القوم الملحدين عن القوم المشركين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. इलाह अलमीन हमारी इस हाज़िरी को कबूल और मंजूर फरमा। ये अल्लाह हमारे जुमला गुनाहों को, ख़ताओं को, लफ्ज़ों को, जुर्मों को महज अपने फज़्ल व करम से माफ़ फरमा। ये अल्लाह हमारी इस टूटी फूटी इबादत को कबूल और मंजूर फरमा। ये अल्लाह पूरी दुनिया के अंदर जहाँ कहीं तेरे बंदे आज इबादत कर रहे हैं, तुझसे जो जो सवाल कर रहे हैं, ये अल्लाह उनकी दुआओं के अंदर हमारा भी हिस्सा फरमा दे। जिन चीज़ों से पनाह मांग रहे हैं हमें भी पनाह अता फरमा। ये अल्लाह हमारे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा। हमारे माँ बाप समेत हमारे ददियाली ननियाली ससुराली रिश्तेदार रिश्ते में या अल्लाह जितने भी मुसलमान दुनिया से रुख़्सत हुए सबकी मग़फ़िरत फरमा दे। जितने मुसलमान ज़िंदा हैं सबको दीन इस्लाम पे ज़िंदा रख। अपने अहकामात और प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़ों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ए अल्लाह आलम इस्लाम के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह जो मुसलमान आपस में एक दूसरे को काट रहे हैं, ए अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमा दे। ए अल्लाह शरीरों के शर से, हासिदों के हसद से,
बाग़िज़ों के बुग़्ज़ से, कीनावरों के कीने से बचा। ए अल्लाह तूने ज़ालिम बना न मज़लूम बना। ए अल्लाह किसी का मुख्ताज न बना, सिर्फ अपना ही मुख्ताज बनाए रख। अपने ज़ात अली का यकीन हमारे क़ुलूब में रासे फरमा। जब तक ज़िंदा रहे दीन इस्लाम पे ज़िंदा रख। जब वक्त अखीर आए ईमान कामिल के साथ मौत नसीब फरमाना। नज़र की सख्ती आसान फरमा देना। दुनिया से जाएँ तो मरते वक़्त हमारी ज़ुबानों के ऊपर कलमा तोयबा जारी फरमा देना। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।